سالو مي زيلاف، كنتمنى تكونوا بخير. دونك لقيت انكم وصلتوا للانترفيو، ماشي غير لي زاكتيفيتي د ليكتور، وانما وصلتوا حتى لي برودكسيون ديال الانترفيو، كيفاش تكتبوا يعني واحد اللقاء صحفي في البرودكسيون ديالو. دونك انا مازال في الدرس هذا نحاول نزرب بالزربه، يعني نخدم معكم دروس باش نوصل للبرودكسيون، ونبقى نعطيكم نماذج كيفاش تكتبوا لقاء صحفي. يعني نعطيكم بزاف ديال الشخصيات، يعني كاتب، مغني، فنان، على حسب شنو يطلب منك الاستاذ تكون عندك ديجا المعلومات كاملين، ونعلمكم كيفاش نتوما تكتبوا راسكم لقاء صحفي، يعني كيفاش تكتب انترفيو. باش كنبداو شنو كيف السؤال الاول كيكون عباره على شنو اتسيتيرا. دونك دابا نحاولوا نديرو كتذكير، يعني شنو هو الانترفيو. يعني الا سولك الاستاذ وقال لك شنو هو الانترفيو، يعني كيسكون انترفيو. دونك هنا بكل بساطه سي ان اونتروتيان جورناليست ولا انترفيو. يعني الانترفيو يعني هو واحد لونتروتيان جورناليست، ملي غيسولك الاخر يجاوب، دونك هذاك عباره عن اونتروتيان. كو في لو جورناليست دون اون انترفيو؟ في هذا الانترفيو، في هذا اللقاء الصحفي، هذا الحوار الصحفي، شنو كيدير الجورناليست؟ il pose des questions. شنو كيدير؟ كيطرح اسئله à une personnalité célèbre، على شي شخص، يعني شخصيه كتكون مشهور، كيطرح عليه دي كيسيون. وهداك البيرسون اللي مثلا مشهور سميتو لانترفويي، لا هو الحوار، اللقاء الصحفي لانترفيو، والشخص اللي كنسولوه سميتو لانترفويي، يعني كيبدا يجاوب على لي كيسيون. هنا كيف ما كتشوفوا لو تيتر ديال لاكتيفيتي، عندنا لاكتيفيتي اكتيفيتي ليكتور ديغاجي، يعني تستخرج لا ستركتور، يعني كيفاش لا ستركتور يعني كيفاش كيتصايب، يعني الشيما، الكونستركسيون ديال لا فيزي دون انترفيو، والهدف من انترفيو، يعني لا ستركتور لي زيتاب ديالو. هنا كي لو تيتر دو تكست. دابا هاد لو تكست اللي عندنا، هاد لو ديالوج اللي عندنا، شنو هو لو تيتر ديالو؟ ديما حنا ملي غندخلو، وهاد لو تيتر راه عباره، يعني هو حاجه من الحاجات ديال لا ستركتور. انني باش ندير انترفيو، انا باش نصايب انترفيو خصني نعطيه تيتر، يعني نهار الانشاء اول حاجه ديروها هو عنوان ديال الانترفيو ديالكم. هنا عندنا نبيل دكالي انجينيور ايموري، نشوفوا كما ديال هنا ايموريست اون نوتون جيستيون، اون نوتون جيستيون. دونك هذا هو لو تيتر اللي عندنا. نقراو دابا هاد البدايه. هاد البدايه هي شنو؟ المره اللي فاتت شرحت لكم ان قال لك في لو تيتر غنخرجوا لا ستركتور، ياك؟ هادشي اللي كنخرجوه نهار الانشاء راه هو اللي غتكتبوه، يعني تمشيو بنفس الطريقه. مثلا غتبداو بلو تيتر، ثاني حاجه نديرو هادي. دونك هذه اللي درت لها اطار، هذه ثاني حاجه، هذه ثاني حاجه من لا ستركتور. عندنا لو تيتر، هذه الحاجه الثانيه خصك نتوما ديروها نهار اللي نبغيو نكتبوا، يعني كيفاش نصايبوا حنا في الانشاء برودكسيون اكريت ولا في الامتحان. هذا لو شابو. ثاني حاجه هي لو شابو. شنو هو لو شابو؟ هو تقديم، كيعطينا بحال ريزومي على، اما ريزومي ونادرا فين كيكون، ولا كيعطينا تقديم، ولا كيعطينا معلومات، ولا مثلا غنجيبو شي فنان غنقولوا سميتو. مثلا الا درنا شي مغني غنقولوا هذا راه ساكن في مدينه مثلا الرباط، مواليد كذا، كيعيش في هنا، يعني بحال كتبدا تهضر عليه. باش ملي غندخل انا الانترفيو الحوار صافي كنكون عارفه في لو شابو على من كانوا كيهضروا، يعني كندير واحد التقديم بحال اللي كنعرف، بحال اللي كنعطيه ليه معلومه، ولا كنقول في هذا الانترفيو اليوم غادي نهضروا على نجيبوا الشخص الفلاني، غادي نسولوا هذا، يعني كتعطي واحد التقديم، واحد المعلومات. دونك هنايا نقراو هذا لو شابو نشوفوا شنو فيه. انترفيو pour lui squelette est un mix de squelette يعني الهيكل et de silhouette et faire du sport seulement au moment de courir derrière le métro. mais qui est donc؟ شكون هذا؟ يعني هضروا لنا عليه نبيل الدكالي. دونك هاد الشخصيه اللي احنا نشوفوه سيليبر مشهور، هذا سميتو نبيل الدكالي. بيان سور شنو انا نجيبو ليفر، حيت حطوا حداكم يعني المانيوال راه ما كيبانش مزيان هنايا، باش تكونوا متبعين غادي معايا مزيان. دونك سي ان ماروكان نوفو طالون دو ريغ، يعني موهبه طالون جديده ديال الضحك، سو ديزون ميد ان بلاد. اتو جوست 28 ans، يعني عنده 28 عام، مي كروز s'affirmant de jour en jour sur les scènes parisiennes. دونك هنايا بالنسبه للإلستراسيون، يعني الا قال لك الاستاذ مثلا شنو كتقدم لي كو ريبريزونط هاد لي فوتو هادو. دونك لي موريست نبيل دكالي، يعني عندنا نبيل دكالي. دابا نبداو الانترفيو ديالنا. اول حاجه الجورناليست غيسولو شنو قال له هنا، بارلي نو دو فوتر باركور، هضر لينا على الباركور ديالك، يعني المسار ديالك، مسار القرايه، مسار اي حاجه. المهم هو يهضر. وعاد عندنا سؤال قبل هذا، يعني السؤال كيكون قبل هذا كيسولوه هو ديال بريزونطاسيون، ماشي سؤال وانما يقدم راسو. دونك هنا قال جو سوي ني او ماروك،
تزاديت في المغرب الجديده و جي في لو برينسيبال دو مي زيتود، يعني درت البرينسيبال ديال القرايه ديالي تما في جديده. اون فوا لا ميتريز اون انفورماتيك الكترونيك اي اوتوماتيزم دو لا اف اس تي، يعني فاكولتي دي سيونس اي تكنيك دو ستاتون بوش. جي يو ليكول بوليتكنيك دو. هنايا كيهضر على اي حاجه قراها، مسار ديالو قريت في جديده، درت هذه، بقيت تبعت، مشيت، يعني غادي كيعاود بلي زيتاب. يعني في المغرب شنو دار، من بعد شنو كمل. دونك هنا شنو قال، جو سوي دوفوني انجينيور، من بعد وليت انجينيور اون نوفيل تكنولوجي. سي مومون لا انا كتب جيبو قلت لكم ما كتبانش مزيان. que je me suis rendue à Paris وديك الساعه مشيت لباريس pour mon premier poste dans lequel je suis toujours. مشيت لاول خدمه ديالي، البوست ديالي اللي هو انا فيه دابا. يعني عطى المسار ديالو انه بدا في جديده، قرا في داكشي ديال الانفورماتيك، من بعد قرا هذه، من بعد ولا انجينيور، من بعد خدم في فرنسا. نشوفوا دابا لا كيسيون الثانيه اللي طرح عليه جورناليست. دونك l'autre question vous nous dites donc اذا نقول لينا que vous êtes plutôt maître de formation. كومون انت يعني في واحد الدومين وكتبغي المات وهذه كيفاش كومون اي كون، يعني كومون كيفاش وكون متى لار دو رير يعني الفن ديال الضحك اكونتاميني يعني اديتي بيه، يعني تخلك الاعماق ديالك هذا الفن هذا. كيفاش انت في واحد الدومين حتى وليتي كتبغي انك تكون ايموريست. دونك شوفوا لا ريبونس ديالو. دونك هنا اي حاجه يقولها ما علينا، ولكن حنا دابا الاساسي نفهموه هو كيفاش كيكون هاد الانترفيو. يعني كطرح اي سؤال وخص نتوقعوا الاجابه ديالو. يعني في الامتحان الاستاذ ما يقول لك واحد مثلا تهضر على مثلا شي اتليت، شي حاجه، شي رياضي، عداء، ما يمكنش انت تبقى تهضر على نفس الاجوبه اللي قالهم مغني. يعني خصك تكون ديجا موجد شنو السؤال اللي كيتطرح للرياضي وكيفاش كنجاوبوا عليه. دونك شوفوا هنايا جي غروندي entouré de plusieurs oncles qui étaient musiciens. زعما كبر في عائله فيها بزاف ديال لي ميوزيسيان اي دو جون دو تياتر، ناس المسرح. جو سي فاسيني يعني انبهرت بهم، يعني بالحلقه على ماروكان، يعني في الحلقه لا او لو كونتور بالونس سيفان اي امبروفيز افلو. ديجا فير 6 7 ans je fais du théâtre، وليت كندير المسرح. مي à mes 12 ans c'était le délic en jouant avec la star marocaine محمد بن ابراهيم. يعني ولا مشى يعني في اللاج انه في المسرح لعب مع ستار النجم محمد بن ابراهيم. يعني كانت فيه يعني 400 بيرسون. جي اونفان رياليزي كو مون تروك ا موا، يعني وحققت شي حاجه ديالي انا، سي دو فير ريغ لي جون، يعني نضحك الناس انتيليجامون بيان سور، يعني بواحد الطريقه اللي هي ذكيه. جو ني جامي ليسي طومبي سيت باسيون، يعني واحد الباسيون ديالي ما سمحتش فيه. جي لونطون في بارتي دو دار الشباب، وليت كنمشي لدار الشباب ميزون دو لا جونيس. دون سوريو في هذا المكان جي ابري لي تكنيك ديكريتور كي مو سيرف اوجوردي، وبديت نتعلم لي تكنيك كيفاش. يعني دابا هنا كيعاود لينا على كيفاش انه طور راسو في هذا الدومين ديال لار دو ري، يعني الفن ديال الضحك. دون سوريو جي ابري لي تكنيك ديكريتور كي مو سيرف اوجوردي، اللي دابا نخدم بهم دابا. كار سي موا كي اكري، حيت هو اللي كتب هادشي ديالو. تو ايتي بون بور اكرير اي سورتو بور ميتر ان سين مي تيكست. شوفوا لوطر كيستيون هنا قال له quelle est votre particularité au niveau artistique. دونك هنا غادي يجاوبوا على لا كيستيون ديالو. vu que je travaille en entreprise à plein temps je me suis rendu compte que selon. دونك هنايا اهم حاجه اللي انا بغيت نقول لكم انه تكون عندكم ديجا جمل كيفاش انت تسول فنان، ياك كيفاش هو يجاوبك، الجواب ديالو كيفاش الاسئله اللي مشتركه ما بين هذا الفنان وهذا الفنان وهذا الفنان. هادو هما اللي خصني انا نعلمهم لكم ونعطيهم لكم في السوجي، باش نهار الامتحان اي سوجي تحط انت ما عندكش فيه مشكل. ممكنش انت تكون كتعرف غير ديال الكوميديا، ولا حط لك الاستاذ مثلا مغني شنو غتسولو نفس الاسئله ديال الكوميديا، ما يمكنش. اذا هادو هما ليكزامبل الاساسي، ونشوفوا كيفاش كيتحطوا هاد لي كيستيون. هنا سؤال اخر قال له فوتر اريفي، يعني ما نركزوش اصلا في الاجوبه ديالو، ما كتهمش يعني بزاف، حيت هنا الاساسي هو كيفاش كيتطرح السؤال والجواب. اكيد نهار الامتحان نتوما ما ديروش هذا الجواب كامل 10 سطور غير في جواب واحد، غتعطيو السؤال وكل جواب فيه مثلا 2 سطور 3 سطور. ما يمكنش تكتب هادشي كامل ولا انت تكون حافظ هادشي. يعني عدير تكون عندك اكزامبل باش تطرحوا اسئله زوينه واجوبه يعني على قد الحال. هنا قال له فوتر اريفي ان فرانس اتيل ايتي ان تورنون، قالوا يعني المجيء ديالك لفرنسا هنا دابا جيتي واش كان واحد تورنو. شنو غادي يجاوبوا هو
يعني يجاوبوا واش واش ماشي على حسب لا ريبونس. يعني لا كيسيون كتكون اوفيرت. لا كيسيون حنا عاد تقراو واحد الدرس لونغ ديال لا كيسيون كيفاش خصها تطرح اوفيرت مفتوحه باش انت باش هذاك اللي يجاوبك يقول اي حاجه، ماشي كتسولو دابا الربعه يقول لك وين الربعه ما يلقى ما يزيد يهضر. خص لا كيسيون تكون اوفيرت. حتى الطريقه اللي خصكم تتعلموا تطرحوا بها السؤال خصها تكون مفتوحه باش الجواب يجاوب اللي بغا. هنا قال له لا فرانس ما بوكو ابورتي سي غراس او فيستيفال tremplin de la création que j'ai commencé à me faire connaître ici. يعني بديت كنتعرف بالفضل ديال هاد الفيستيفال اتسيتيرا. دونك بلا ما نكمل لكم هاد الفقره هادي جاوبوا على كيفاش زعما هو جا لفرنسا. نشوفوا لوطخ كيسيون. حنا نشوفوا هي الطريقه اللي كتسول الكوميديان ايموريست باش مثلا ناخذوا بحال هاد لي كيسيون هادو والجواب كيبقى اوفرت، يعني تكتب اي ريبونس. ملي عاودوا على حياته تما واش كيدير وهادي قالوا دابا اي لو ماروك دون تو سا، يعني وفين هو المغرب في هادشي كامل. يعني كيعاود على خدمته في فرنسا هادشي اللي كيدير داير هادي قالوا والمغرب. دونك هو يجاوبوا دابا على المغرب. يعني انا قال له شنو قال له جو سوي فيزيكمون لا، يعني انا الجسد ديالي كاين هنايا زعما في فرنسا مي مونطالمون او ماروك، ولكن العقل ديالي راه في المغرب. لا فامي اي مي راسين يعني العائله والاصل ديالي سون لابا تماك دون لو بيي مي تري شير اي سي بروبوزيسيون سون فيت جو سوري بري ا رونتري، يعني نقدر نعاود نرجع للمغرب. نشوفوا لوطخ كيستيون. دونك ندوزو للسؤال الاخر. بارلي نو دو فون بروجي اون كور. هذا السؤال هذا هضر لنا على البروجي ديالك المشاريع ديالك. هذا اهم سؤال كيكون في الاخر، يعني ما قبل ما كتختم صافي ملي عرفتي تعرف براسو التقديم بزاف المعلومات صافي كتقول له دابا يلاه قول لنا لي بروجي ديالك. يعني بحال مثلا شي مغني كتقول له شنو الاغاني ديالك، شنو المشروع الجاي اللي عاد دير، يعني صافي كتكون عرفتي بزاف الحاجات وسولتي في الاخر. هذا هو السؤال الاخر اللي خصنا نطرحوه ديما في اي حاجه اللي عنده علاقه بانه غيكون كيصعب شي حاجه في المستقبل كنختم بها كنقول له شنو هما لي بروجي ديالك. شوفوا دابا لا ريبونس. دونك هنايا شنو قال جي دو بروجي اون بريباراسيون، يعني هو كيصايب واحد جوج ديال لي بروجي. جو سوي اون فاز انا في مرحله ديكريتور دو بارول دو شانسون، يعني كيكتب واحد البارول ديال واحد لو شانسون عرب. اي جو ترافاي سور ان ميني فيديو كليب، يعني كيخدم على واحد الفيديو كليب صغير. اي اون ميني سيري كوميك de 4 à 5 minutes soit pour la télé soit pour le web، يعني واش حطها في التلفازه ولا في الويب. دونك هادشي اللي هو خدام فيه دابا. نشوفوا هذا لو طابلو هذا ديجا انا كنت كاتباه وصورته هكا مكتوب. شوفوا الطابلو قال لك لي كومبوزون دو سيبور. يعني هنا دابا مبغيتش نتعطل عليكم بزاف، بغيت الفيديو يكون هكا قصير باش نحاول نحط لكم الدروس الجايه، حيت كل ما طولت طوال حتى باش كتحط كياخذ وقت. هنا عطينا 1 2 3 4 يعني 4. يعني شنو هما شنو هو لو تيتر. دونك هنا شنو هو يعني هاد لي كومبوزون ديال سيبور. يعني هاد الانترفيو اللي قرينا مناش كتكون. عندنا اولا لو تيتر، عندنا خصنا ضروري نديرو عنوان. عندنا لو شابو كنديرو داك التقديم، من بعد الوستراسيون ولا ايماج يعني التصويره ديال داك الانترفيوي، ومن بعد صافي كندخلوا في لو ديالوج. المرحله الرابعه هي لو كور، يعني لو كور ديال التكست ديالنا اللي هو الديالوج. ومثلا كون عطاونا الخامسه نديرو لا سورس في الاخر ديال التكست كيكون عندنا لا سورس، يعني المصدر ديال هاد الديالوج منين خداوه. دونك هنا لا كيستيون je mets en rapport les composantes relevées، يعني هاد لي كومبوزونط اللي جبدناهم هاد المكونات لو تيتر لو شابو ايماج هادو هما لو كور دو تكست ولا سورس هادو هما المكونات ديال الانترفيو. قال لك هادو نجمعهم وندير واحد ليبوتيز ريلاتيف او تيب دو سيبور، يعني من خلال هاد المكونات نقول شنو هو هاد لو تيب ديال هاد السيبور اللي عندي. دونك هادشي هذا راه انترفيو، هادشي اللي قريناه سي اون انترفيو. دونك نشوفوا دابا الطابلو يعني سي، نشوفوا لا كيسيون سي الطابلو اللي تحت. هذه زدتها لكم راح تقطعت لي من هنايا وزدت هاد لا كلوتور يعني داخله مع هاد 3 ديال الخانات اللي كاينين هنا في الطابلو. دونك هنا قال لك في السؤال جاناليز لا ستركتور دو لانترفيو، يعني كيسيون ريبونس. اولا شنو نشوفوا. دونك هنا قال لك بريزونطاسيون دو لانترفيوي، يعني غنقدموا لانترفيو. يعني في الستركتور الاولى كانت البريزونطاسيون ديالو، كان التقديم ديالو، يعني مو يعني بالطريقه اللي هو هضر فيها كان هذاك التقديم ديالو بريزونطاسيون ديالو. قالك شنو هو لاكس، يعني في ديك الجمله الاولى في داك السؤال الاول اللي كان هو تقديم شنو هو المحور اللي هضر، يعني شنو هو لو تيم، شنو هو الموضوع اللي كان تما في هذه البريزونطاسيون. يعني خصنا نشوفوا لاكس ونشوفوا الفي والاحداث، نقولوا علاش هضر في لاكس، ها علاش هضر والاحداث اللي دازوا في داك الهضره. دونك نشوفوا لا ريبونس. دونك هنا في لاكس شنو كان عندنا باركور دو نبيل دوكاري.
كان عندنا يعني كيهضر على في ديك البريزونطاسيون كان كيهضر على المسار ديالو. غنشوفوا في هذا المسار ديالو الاحداث اللي داز منهم نبيل الدكاري في هذا المسار ديالو. دونك هما هادو اللي كتبتهم هنا. كان اول حاجه هضر على نيسونس، تزاد في المغرب، ماتريز ديال هذيك الخدمه ديالو فاكولتي سيونس تكنولوجي، انجينيور اون فرانس. دونك هنا نشوفوا لو كور دو لانترفيو، يعني في لو كور دو لانترفيو شنو هو لاكسي، يعني شنو هو لو تيم اللي كان في داك الاسئله اللي كانوا الوسط، شنو كان علاش كانوا كيهضروا. يعني كان كيسولوا كومون ايلي ديفوني هوموريست، يعني كيسولوا كيفاش ولا هو هوموريست. هو جاوبو. اذا هاد لي في اللي جاوبو شنو هما لي في، شنو دار باش ولا هوموريست. يعني شنو عندنا هنايا، نيسونس دون ان ميليو، كاين عندنا بزاف، راه قال له تزاد في ميليو ارتستيك، كان كيمشي لدار الشباب. يعني كاع داك الباراغراف الاحداث اللي هو دارهم عاد تكتبوهم. يعني انا حاولت انني نزرب فيديو هكاك، راه وصلنا يعني ل 16 دقيقه، كنت باغي غير شويه باش نحط لكم حاجات اخرين في نفس النهار. دونك غنولي نحط لكم في العشيه ان شاء الله الكماله باش نتعلموا كيفاش نكتبوا انترفيو. اذا نكملوا ثالث حاجه اللي بقات لنا في الطابلو. وقبل يعني قبل ما ندوزو لا كلوتور، يعني باش تيرميني كتسالي، راه في داك لو كور دو في الكور ديال الانترفيو راه كان عندنا بزاف ديال لي كيسيون، ماشي غير هادو اللي كتبت لك انا، كتبت لكم غير وحده وعطيت في وحده. يعني كل الوسط كله راه اسئله عاد تكتبها وتكتب حداها شنو كان كيدير. حنا في لا كلوتور يعني شنو هو اخر سؤال كان عندنا في النهايه، هو لي بروجي ديالو اللي قال له شنو هو المشاريع ديالك المستقبليه. دونك هنا في لا كلوتور سولوا على لي بروجي اون كور، يعني اللي مازال يعني في طور الانجاز، راه مازال جايين في الطريق افونير في المستقبل. وبالنسبه للفي اللي قالوا شنو يدير في هاد لي بروجي، عنده بريباراسيون دي ميني فيديو، يعني كليب، كان يدير واحد لي فيديو كليب وميني سيري. كاع داك الاجوبه هما داك لي في، والاكس يعني هما الاسئله اللي كطرح لي، يعني شنو هو المحور ديال هذا الشيء.